السلام عليكم ورحمة الله. فيتامين بي 12. اليوم الحلقة كتير مهمة، يا ريت تتابعوها للآخر لأن رح أحكي فيها عن تفاصيل خلافية وأحيانا ادعاءات غلط لمجرد لفت النظر، لأن الجميع بيعرف بأهمية هذا الفيتامين بالنسبة لكتير من الفئات، وحتى بالنسبة لارتباطه بمعتقدات وأنظمة صحية. فاللي ساويته إني تقريبا راجعت كل الأبحاث اللي عم يعتمدوا عليها بكل فكرة مطروحة، ورح أعطيكم الخلاصة طبعا اللي توصل لها العلم إلى الوقت الحاضر، ومثل ما منقول دائما ما منعرف شو ممكن يكتشف بالمستقبل. فخلونا مع بعض حتى ما نكون مجرد متلقيين تايهين بين الأفكار اللي كتير المتضاربة اللي كل مانها عم تنطرح ونحن مو عارفانين مين نصدق. فهي الحلقة رح نجيب هالتضاربات عن هذا الفيتامين ونفندها ونشرحها شرح علمي قدر الإمكان. فيتامين بي 12 من العناصر اللي كتير مهمة لصحة الإنسان. مصدره الوحيد هو المصدر الحيواني، ولا يمكن أخذه من المصدر النباتي إلا في نباتات نادرة جدا جدا، حتى أنه في له شبيه كاذب بيحمل نفس الشكل من المصادر النباتية أو الطحالب، واللي ممكن يعمل مشاكل كتير، مثل البي 12 الكاذب الموجود بالسبيرولينا ذائعة الصيت. فممكن إنه يرتبط بالIF اللي حكينا عنه المرة الماضية وينافس الفيتامين الصحيح ويمنعه من الامتصاص، كما إنه ممكن ينافسه على ركب المركب اللي بيدور فيه بالجسم. فالمواصلات اللي بده يستخدمها الفيتامين الصحيح المفيد ليوصل للخلايا مشغولة بالشبيه الكاذب، لذلك بصير في نقص بالبي 12 الصحيح. فنحن منفكر إنه عم ناخد مادة مفيدة لصحتنا، وهي بالحقيقة يمكن تكون بتصلح بمكان لكن بتخرب بمكان تاني. حتى إنه ممكن يكون شخص عم ياخد السبيرولينا أو ما شابه ويعمل تحليل للبي 12 بالدم فيطلع عالي. ببساطة مو لأنه ما عنده نقص، لأنه الشبيه إله اللي عم يدور بالدم كمان بيخدع طرق التحليل، فبتعطي نتيجة خاطئة. وعلى فكرة برجع وبأكد تحليل البي 12 ما بيصير عن طريق قياس مستوى تركيزه بالدم، للسبب اللي ذكرته هلأ إنه ممكن يكون له شبيه، والسبب الأهم إنه هو منحل بالماء، لذلك الجسم بياخد حاجته وبيطرح الباقي عن طريق الكلى. فممكن كتير يكون تركيزه قليل بالدم لكن الخلايا أخذ حاجتها. نرجع لفكرة ليش التركيز على فيتامين بي 12، لأنه بيدخل بكل خلايا الجسم، فهو عامل محفز باصطناع DNA. خلايا الدم بتحتاجه وبتحتاج البي 9 والحديد. حتى النوادي الرياضية بتحفز لاعبينا انهم ياخدوا الكوبالامين، لأن بيحفز تركيب البروتين، وبالحميات بيحفز على حرق الدهون، وبيدخل بتركيب المادة الدهنية اللي بتغلف الأعصاب. كمان بيدخل بالنواقل العصبية بالدماغ، مشان هيك نقصه ممكن يسبب انزعاج ونسيان واكتئاب، وقد يصل إلى انفصام بالشخصية. كمان بيؤدي نقصه لأعراض معوية مثل التوعك أو الإكتام أو نزيف بالأمعاء، وبيسبب عدم التحكم بالسلس البولي. يعني ببساطة بيدخل بكل عمليات الجسم. بس هل معناه كل ما أخذنا منه أكتر بنستفاد وبتتحفز العمليات الحيوية بجسمنا؟ الجواب هو لا أبدا، لأن الكوبالامين هو عامل مساعد وليس أساسي، فنقصه بيعمل مشاكل، أما زيادته ما بتأثر إيجابا. يعني واحد عنده نسيان وما عنده نقص، إذا أخذ منه ما بتتحسن الذاكرة عنده، والجسم بخزن كمية محددة وبيطرح الباقي. بقى الزيادة بتعمل ضغط على الكلى ومن دون فائدة، حتى أنه مثل ما حكينا المرة الماضية في دراسات بتربط زيادته بحالات التوحد والحبوب والتقرحات الجلدية. طيب عرفنا شو أهميته، هل صحيح في أشكال محددة لازم ناخدها من مكملات البي 12؟ الجواب هو لهالوقت اللي عم نحكي فيه، وبشكل عام لا، ما في شكل محدد لازم نطلبه من الصيدلية. في بعض الأشخاص بيقولوا إنه لازم ناخده بشكل حصري على شكل ميثايل كوبالامين. الجواب هو لحد الآن هي الدراسات ضعيفة وأحيانا مغلوطة، وهذا اسمه تعقيد على الناس ومحاولة لفت النظر أفكار استثنائية وغير مثبتة تماما. كوبالامين بالطبيعة موجود بثلاث أشكال: هيدروكسي كوبالامين، ميثايل كوبالامين، أو أدينوزيل كوبالامين. وبشكل صناعي أي مصنع دوائيا بيكون بالشكل سيانو كوبالامين. والجسم بيستخدم الميثايل كوبالامين اللي بتأثر على إنتاج كريات الدم
كمان بيستخدم الأدينوزيل كوبالامين لتركيب المايلين المادة المحيطة بالأعصاب ولاستقلاب الدهون والبروتينات. يعني الميثايل والأدينوزيل كوبالامين كل واحد منهم بيستخدمهم الجسم لأداء وظيفة معينة. والشكلين الباقيين اللي هن الهيدروكسي والسيانوكوبالامين بعد ما يمتصوا بيحولون الكبد للشكلين السابقين الميثيل والأدينوزيل. هلأ هذا التفصيل اللي أنا عم بشرحه لأنه في ادعاء بيقول إنه لازم ناخد البي 12 على شكل ميثايل كوبالامين كمكمل وما ناخد السيانوكوبالامين اللي موجود بأغلب المكملات الموجودة بالصيدليات لأسباب بيعددوها، وهلأ رح نفند هي الأسباب واحد واحد. يقال إنه البي 12 على شكل ميثايل كوبالامين يمتص بشكل أفضل من السيانوكوبالامين، وهذا الكلام قيل بدراسة، ودراسات تانية بتثبت العكس تماما، فما فينا نعتمده أبدا. يقال إنه السيانوكوبالامين في مادة السيانيد المسمة، والجواب هو السيانيد المتواجد بمكملات البي 12 قليل إلى درجة لا تذكر أبداً ولا تعطي سمية، لأن لحتى نتسمم بالسيانيد بدنا أقل شي 3500 مايكروغرام لشخص وزنه تقريباً 70 جرام، والجرعة القاتلة منه أقل شي 32,000 مايكروغرام. وبمكمل البي 12 على شكل سيانو كل 1000 مايكروغرام من البي 12 بيعطي 20 مايكروغرام، يعني السيانيد الموجود بمكمل البي 12 يكاد لا يذكر. ونحن على كل حال يوميا بناخد سيانيد من مصادر مختلفة أكبر بكتير من 20 مايكروغرام. السيانيد موجود بالتفاح، بالدراق، بالبروكلي، باللوز، بالبقدونس، بكتير شغلات. ف20 مايكروغرام شيء لا يذكر، ومثل ما قلت لكم الجرعة القاتلة 32,000 مايكروغرام، فهي الحجة كمان بنستبعدها تماما. لحد الآن الشكل الدوائي المصنع لبي 12 اللي هو سيانوكوبالامين مفضل عن الميثايل لأن عمره وثباته أكبر. يعني في شي بعلم الصيدلة بنسميه shelf life، بالعربي فترة الصلاحية، للسيانوكوبالامين أكبر من فترة الصلاحية للميثايل كوبالامين وتفككه أقل. شغلة تانية، السيانو بيتحول للشكلين الفعالين ميثايل وأدونيزيل، أما الميثايل كوبالامين فبس بيمثل حاله، لذلك بنكون أخذنا نصف الفعالية، يعني صار عنا مشكلة باستقلاب البروتينات والدهون والمادة المغلفة للأعصاب وكتير عمليات حيوية تانية. كما أنه الميثايل كوبالامين سعره أغلى لأنه صعب الاصطناع وصعب يتحضر ككبسولات، ومثل ما حكينا تفككه سريع وفعاليته قصيرة، فاللي بيدعي لأنه العالم تاخد ميثايل كوبالامين صراحة يعني الكلام منقوص. خلاصة القول، سيانوكوبالامين أو يعني البي 12 الدوائي الموجود بأغلب حبوب فيتامينات بي بتكفي بأغلب الحالات، ما في داعي نضيق على الناس ونقول لازم تاخدوا حصرا الميثايل كوبالامين إلا إذا في مشكلة بالاستقلاب أو مشكلة كبدية وارتأى الطبيب إنه يعطيه للمريض، فيفضل إنه يعطيه مع الأدونازيل، يعني يعطي الشكلين الفعالين مشان ما نصلح جزء ونترك جزء، كل واحد فيهم مسؤول عن وظائف مختلفة. وبأفضل الحالات يعطي الثلاث أشكال الطبيعية الهيدروكسي والميثايل والأدينوزايل كوبالامين. مشان ما طول عليكم رح أتوقف هون بهي الحلقة ونزل الحلقة اللي بعدها مباشرة، بتلاقوا الرابط بآخر الفيديو. رح أحكي فيها عن فقر الدم الناتج عن نقص هذا الفيتامين ومصادره الطبيعية بالكميات والجرعات الدوائية الوقائية والعلاجية. بتمنى أنه الحلقة كانت لطيفة ومفيدة بالنسبة لكم. شكرا لكم، شكرا لاستماعكم.